شنو؟ جون ويك الفيلم مالته الجزء الرابع نزل لو بعده؟ الجديد يابا نزل. جوني انت ما تعرفي شو يسوي. يابا تقول جون ويك. جون ويك ممثل حبيبي، جون ويك يابا ممثل. جوني هذا ممثل، جوني ممثل لا، هذا اباحي. جون ويك. لا، ممثل اباحي. ممثل افلام. لا يا محمد، لا. What the hell؟ لا لك، لا. اي والله. اخوي. جون ويك كذيب. حبيبي، جون ويك ممثل افلام، اباك جون سنت غير شيء. جوني سيس هذاك يا معود. اي. مو انا ما اريد احكيها. ايه طبعا، هذا الدزيه صورته، هذا يصير بديل للجوني سيس، يعني اذا غايب لو هاي يدخل هو مكانه. وللعلم يا توني ما ادري شو اسمك، هذا اللي قبل شوية يعني نحكي عليه، ترى هذا ميت ميت هذا. من هو؟ الانسان. من هو؟ جوني ميت ترى. ممثل افلام اباحية؟ اي ميت، مات بسنة 2019، ترى ميت منو هذا. قال لك؟ منو شو قال لك؟ سبب الوفاة؟ يابا سدوا هاي السالفة، سدوا هاي السالفة، ما يصير. اروح اسلمه يعني يابا اروح اسلم مركز صايم انا. البلاغات. كافي، بالعباس راح اروح ترى يا معود. يا اخي يعني كلهم اعتزلوا، جوني سينز على قولتك، وماي خليفة اعتزلت. يابا ايش بيك حسون؟ ليالي الجرحى ما صديق يصير تحكي كذيب. هيجي باحترام. حسوني، اوف ما يا خليفة، سجلتك لينا. يابا. okay. آه. المهم. والله. المهم. بالعباس اللي يحكي راح اطلعها من معونة ترى. لا، باعش راح يكتب، باعش راح حسوني هسه اعرفه فاتح تصوير، يعني حاليا دي يصور، ايش راح يكتب؟ راح يكتب فضيحة حسوني العراقي، يقول جون مات. يا فضيحة. هو برأيه فضيحة، اي شيء يعتبره فضيحة يعني. ولك هو صورته اكبر فضيحة، تشوف ختمي. صح. شنو؟ شو اسمك يا توني، توني، المهم هاي صورة الولد اللي بالجمهور، هذا اللي بالجمهور هاي صورته بالملصق، هذا هو.